ابد ما ننطيها. لا والله ما ننطيها ابد. اللي يريد ياخذها من عندنا ماكو، خلي ياخذها بهاي. الحشد جاب هاي وفتوى، وما حد يتدنى للحشد الا بهاي. رسالة منا اليوم ايش قد؟ 15/10؟ 15/10، اللي يريد يتدنى للحشد خليه يتدنى له بهاي.